السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا معايا هذا الفيديو. فيديو كما عودتكم دائما تيكون فيديو مخضرم، فيه جليلبات، قفيطنات، فيه طرز، فيه راندا، فيه زواق المعلم، فيه تنبات. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تبخلوش عليا بال like وبالاشتراك وبتفعيل الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد. وهذه هي البنات الجلابه الاولى اللي غادي نشارك معكم، صراحة هي bleu pétrole، لون مغلوق، راه ما باينش في التليفون مزيان. شوفوا هاد الرشيمه اللي درت له، رشيمه غزاله بواحد قهوة وحليب مع الازرق مع البوغدو، جات غزاله بصحة مولاتها، تلبسها بالصحة والعافية. مجموعة كلها بالايد، كلها مخدومة بالراندا، رشيمه غزاله، رشيمه اول مرة نديرها عندي في الطريزه، اول مرة نديرها عندي في المحل. نتوما الخدمة متقونه، دايزها الكلام، طرز متقون، يعني شي حاجة اللي مخدومة مفينيه، واخا هو طرز la machine ولكن شي حاجة اللي متقونه، اشكال هندسية مخدومة بال gourmette كما كتشوفوا معايا هكايا بالتقطعات. صراحة جليليبه غزاله بصحة مولاتها. وهذا الموديل البنات هو اول مرة غنشاركو معكم، فيه مخدوم بالطرز وفيه تنبات. شوفوا على مستوى الهابط هانتوما مخدوم بال MGB، يعني الماتسونو، دخلنا له النحاسي مع ال grenat مع الارضية ديالها. بصحة لاله العروسة، تلبسها بالصحة والعافية. شوفوا معايا هاد الطريزه كاينه حتى في الكميمات، مخدومة بالطريسنات simple وخفيفة، ثوب مليفه ديال la soie، اللون ديال اللون blanc cassé، واللون صراحة ديال العرايسات. وتحية للناس اللي في الديار البلجيكيه، زبنائنا الكرام. البنات كما كنقول لكم دائما حنا راه كنوصلوا عبر البريد حسب الوزن لاوروبا، يعني الدول الاوروبية، وبالنسبة للمغرب عبر الامانة، الغزالة واللوكس. نتمنى هذا الموديل يكون نال الاعجاب ديالكم. غنوريكم واحد ال motif عندها في جنيبات، هانتوما هذا الموديل البنات فايت اللي شاركته معاكم، تيجي زوين. شوفوا الطرزه ديالو كيفاش دايرة، حتى هي متقونه. شتي خدمناه بواحد الموطارد مغلوق مع marron chocolat مغلوق، خدمناها كلها بلون واحد، يعني اللون ديال الجلابية مجموعة كلها بلون واحد. التضيريس اللي درنا فيه تقطعات كما كتشوفوا معايا هو واحد اللون ترابي غزال. شوفوا معايا، نتمنى يكون باين لكم اللون ترابي غزال، حتى هي بصحة مولاتها. وتحية كبيرة للجاليه المغربية المقيمه بالخارج، صراحة تيجيو طول السنة، تيجيو في الصيف، صراحة تنخدموا معاهم. تنتمناو ينال هاد الخدمة اللي كنديروا لهم تنال الاعجاب ديالهم، وهما في صراحة زبائن اوفياء المحل، تحية ليهم. شوف كي دايرة الخدمة في الكميمات. نتمنى حتى هذا الموديل يعجبكم. هما جليلبات très simples، مخدومين بالراندا، مخدومين مع طريزات، كل واحد شنو كيبغي يدير ليهم، تيجيو حلوين عمليين. البنات كما كتشوفوا معايا حتى هذا قفيطين، هذا قميص نتاع الجوهرة نتاع الراندا. صراحة ما ساليتش نعلقوا لان خصني نصيفطو لما ليه دابا نيت، قلت على الاقل ناخذ له فيديو هكايا نشاركو معكم وتشوفوا كي داير. هذا بالراندا صمه كما كتشوفوا، حصيره كما كنقول لكم، اما صمه اما الحصيرة. درنا له زواق المعلم، شوفوا نتمنى يكون باين لكم زواق المعلم هنايا. ودرنا له هذا الزواق هذا في الجنب، صراحة طلع قفيطين غزال ديال لاله العروسة بصحتها وراحتها. ضروري خصني ن partager معكم اي حاجة صاوبتها تاخذوا فكرة. الراندا بزواق المعلم كي كتجي بصراحة رائعة، مجموع كله بالايد كما كتشوفوا معايا، تضيريس في الكميمات، بصحة لاله العروسة، تلبسوا بالصحة والعافية. ديال البنات جلابية من قطعتين، هي deux pièces كما كتشوفوا معايا، التحتاني la mousseline والفوقاني crêpe rayé. انا كنقرب لكم الصورة باش تشوفوا الخدمة كيفاش دايرة، مخدومة بالراندا، كوزه مدوبله بالحجر المهرس، يعني العقيق المهرس. الماتسونون دائما كنخدم بال MGB. شوفوا طرزه نتاع الرباطيه كيفاش جاية، اللون في اللون، مجموعة كلها بالايد بالراندا، قرميطه مع العقيقة، جاية غزاله. تديرس كما كتشوفوا معايا، الحبيكه دائما، الكميمة درنا لها هاد الخدمة هادي. Très simple وخفيفة وجات غزاله، بصحة مولاتها. الله يجعل كلشي مبارك مسعود لاله العروسة، تلبسها بالصحة والعافيه. نتمنى حتى هذا الموديل اللي شاركته معكم ينال الاعجاب ديالكم. صراحة راندا تتبقى لجميع الاوقات، يعني ما كتديموداش نهائيا، تجي حسبيه حتى هي، تجي انيقه وراقيه. وهذه البنات جلابه رائعة حتى هي. انا اي جلابه كنحطها لكم تنقول لكم رائعة، لان فعلا رائعة، جلابه غزاله. هذا واحد اللون حتى هو، واش غنقول لكم، واش خرج فيه، واش لون كموني، واحد اللون اللي غزال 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 وما معطيلوش حقه في التصوير. ماشي هو اللون هذا دابا اللي كتشوفوه، ماشي لونها الحقيقي. انا تنحاول نشوف من اي زاوية، بحال دابا هذا هو اللون اللي تيبان لي انايا، تنحاول نصور من شي زاوية اللي يبان لكم فيها اللون. ساعة مع الاسف مع الشعاع مع الاضاءة، مخدومة باليد كما كتشوفوا معايا، خدمة bien finie، خدمة رقيقه تدرس كما كتشوفوها نتوما رقيق. درنا هاد القفيلات على مستوى الركيزات، درنا لها جوج دورات في الطوق مع عقيدة بلديين مع زواق المعلم، كلها مخدومة بالايد كما كتشوفوا معايا. جوج دورات حتى في les manches. بالنسبة للجلابيه فتيحات في الجناب، درنا لها واحد الغريزان تاع البرشمان كما كتشوفوا معايا هنايا على مستوى الهابط. صراحة جلابه في المستوى، اللون في اللون قليل ما مطليش، لون حسبي. بصحة مولاتها من مدينة سلا، تلبسها بالصحة والعافية. البنات حنا كنصيفطوا الحويجات عبر الامانة، عبر اللوكس، عبر الغزالة. انا كنذكركم في اي جلابية كنحطها وكتكون مولاتها بعيدة علينا ماشي في مكناس، راه كنقول لكم الوسيلة، واللي عنده شي وسيلة اخرى راه كنصيفطوها له بالطريقة ديالو، طاكسيات، يعني اي حاجة كتكون امنه راه كنتعاملوا معاها. وهذه جليليبه غزاله كما كتشوفوا معايا، انا كلشي تنقول له غزال لان صراحة جليليبات تيطلعوا زوينين بصحة ماليهم. هذه مخدومة حتى هي باليد، كلها باليد. دخلنا لها هو لون سماوي، دخلنا لها واحد ال orange مغلوق. شوفوا معايا سنينات. هذه المرمى، هاد السفيفه هذه كنقولها المرمى، المرمى كتخدم بالايد، تيخدموها البراشميه اكثرية. شوفوا على موديل كي داير فيها زوين وخديمه متقونه ومدقوقه. درنا لها البرشمان هنايا، الغريزان تاع البرشمان، ها نتوما تيتسماو ترزاز على مستوى الهبيطه. صراحة جليليبه très classe، كتيفاتها طايحين يعني في صاله جبلية بفتيحات في الجناب. المرمى كاينه حتى في les manches في القبيب. نتوما كما كتشوفوا كنوريكم التفاصيل، تشوفوا معايا. بصحة مولاتها، تلبسها بالصحة والعافية. شوفوا معايا البنات هاد القميص، هذا قميص ديال جوهره، قميص هو غزال، لون رائع، واحد الموف بارد، خدمناه بالسفيفه ديال الصم بالمشماشي مع هاد زواق المعلم في هاد الشكل هذا، عقيدات بلديه مستفين حتى لتحت. زواق المعلم درناه نص طوق بناء على الطلب نتاع مولاتو. درنا الكميمات فيهم هاد les plis هنايا، كميمات عصريين فيهم les plis مع هاد زواق المعلم، فتيحه القدام. درنا له المجدول نتاع الثوب بالعقده الفاسيه وبالشوشه كما كتشوفوا معايا، بصحتها وراحتها. هانتوما كما كتشوفوا قميص غزيول، مناسبات الاعياد. هذا دارتو السيدة للنفاس ديالها، الله يوقفها على خير يا ربي امين. شوفوا معايا سيادنا للياتي كلياناتي العزازات على قلبي، هذا اخر فيديو غنشاركو معكم في هاد la vidéo، اخر موديل، اخر قفيطين، قفيطين حسبي، قفطان دايزو الكلام، قفطان صراحة رائع وعجبني وراقني بصحة مولاتو. الديار الاوروبية صراحة خدموا معنا هذا الصيف، تنبلغ لهم تحية كبيرة وتنتمناو يلبسوا حويجاتهم بالف صحة وعافيه. شوفوا معايا هذا القفطان هذا كي مخدوم اللون في اللون كما كتشوفوا معايا، سفيفه بلديه، سفيفه عتيقه، داكشي القديم هو اللي غادي نرجعوا له. شوفوا معايا هاد الزواق المعلم اللي مستف، واحد la ceinture très simple. صراحة هذا تقليد، هذا موديل تقليد، شافت الموديل السيدة عجبها وصوبتو ليها والحمد لله توفقت. عقيدات بلديين مستفين حتى لتحت. شوفوا لون رائع صراحة، لون غزال، راه ما معطيلوش حقه في التصوير نهائيا. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وشكرا لكم على التتبع ديالي، والله يحفظكم. الى فيديو قادم ان شاء الله باذن الله. ما تبخلوش عليا باللايكات، بالاشتراك، بتفعيل الجرس بالنسبة للمتتبعات الجدد باش يبقى يوصلكم دائما الجديد. وبوسه كبيرة لكم.